المسلمون من الشيعة والسنة التابعون فكرا ودعما لجهات الخارجية، فهم لا يحبون أوطانهم وبلدانهم ولا يعلنون الفناء في الوطن كما أعلناه نحن، ولا يرضون بقولنا أن حب الوطن من الإيمان. نعم، هو من الإيمان، بل هو أعلى مراتب الإيمان، ومثل هؤلاء خطر على الإسلام والمذهب وعلى الأوطان وعلى رسول الله صلى الله عليه وآله، فهم يسيئون لسمعته ويصورون للآخرين بأن الإسلام والمذهب لا يعترف بالانتماءات والوطنية. التفت، على الرغم من أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعتز بكونه مكيا. وانت مو وطني، وانت ما تحب الوطن، وانت ما ادري شنو هو الوطنية. يعني شنو الوطنية؟ الوطنية انه انا احجز روحي بهاي الحدود اللي رسموها 2 سكارى سفلة على مود يرسخون مشروع استكبار عالمي وعوف المسلمين كلها واتقاطع ويا المسلمين كلها على مود حضرتك ترضى انت وتسميني وطني. طيح الله حظك وحظ هيك فكر. القرآن الكريم صار له 1400 سنة يصيح هذه أمتكم أمة واحدة، وإلى الآن احنا ما مستوعبين الفكرة. يجون 2 سكارى يقسموننا، يصنعون وعينا ويرسخون هاي الفكرة براسنا، واليوم احنا كل شيء ولا الحدود. شاو محمد هذا اللي صار له 1400 سنة يحكي، والقرآن اللي صار له 1400 سنة يحكي، إلى الآن ما بنا وعيك. لذلك السيد الإمام كان هاي الكلمة مالته المعروفة، قال احنا ما عندنا عراق وإيران، احنا نحب العراق مثل ما نحب إيران، لأن احنا عندنا العراق بلد مسلم، واحنا كل بلاد الإسلام هي عندنا شنو؟